كنا نحب بعضنا، منشان هيك مستحيل أقدر أحب حدا تاني. الحب ما بينتسى بهالسهولة. لو بيقدر الواحد يلغي كل هالمشاعر وقت يتعرض للخيانة ما كنا منتوجع من الأساس. بتعرف إنه بنتك شيرين بأي لحظة ممكن تغير رأيها، ومشان هيك حسن علاقتك معه وعاملها منيح. سام؟ امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.